معاكم مرقس طلعت شيرمان سبيروس باتس. وانا محمود فراج، صيدلي كو فاوندر وجي ام شركه باركفيل. رجعنا لكم وحلقة جديدة من البودكاسترز، وزي ما وعدناكم ان احنا طول ما الظروف السيئة اللي بتحصل والحرب والاحتلال والظلم وكل الحاجات دي، ان احنا دايما هنحاول نقدم لكم حلقات ليها علاقة من قريب او بعيد للي بيحصل اليومين دول. والنهاردة الحقيقة الحلقة يعني تعتبر من قريب شوية ومن بعيد برضو في نفس الوقت، لان هي مسمعة في كل حتة. فاحنا النهاردة قررنا نعمل حلقة صنع في مصر، لأن حصل هوجة كده في الأيام الأخيرة، حصل مقاطعات، وحصل إن الناس عايزة تساعد المنتج المصري، وحصل إن إحنا قعدنا منين بندور على المنتج المصري اللي فجأة بقى عليه طلب كبير جدا، لدرجة إن إحنا في ناس بقت تروح في السوق السوداء عشان تجيب مشروب مثلا. وأهم حاجة ونتك على المشروب دي ليه بقى؟ لأن إحنا عندنا النهاردة يا جماعة اللي هي ايه، عايز اقول ايه، الكريمه، الدبانه ضرب الدبانه النهارده يا جماعه. يعني عايز اقول لكم احنا وصلنا ان احنا كنا عايزين نجيب سبيروس باتس بديلر، يعني هتكونوا شفتوا انتوا التيزر اللي احنا منزلينه. مسيو مرقس، مساء الخير، اخبارك ايه؟ انا تمام. انتوا فين؟ احنا موجودين، نجيبكم نلاقيكم فين؟ نجيبكم منين؟ انت عارف طبعا المصيبه الكبيره ان انت بعد الحلقه دي الناس هتعرف كمان وشك. انت يا باشا مش هتعرف تمشي في الشارع. اتفضل. عامل انا ايه؟ طيب اولا اخبارك ايه؟ منورنا. تمام، ميرسي، ربنا يخليك بجد البودكاسترز منور مع سبيروس باتس. ربنا يخليك. بتقولوها ازاي بس معلش؟ سبيروس باتس زي ما احنا بنقولها. انت زي الفل. ماشي. اصل انت خدت سبيروس باتس، بايروس، فاهم؟ لا هو سبيروس باتس، مع انكم قدام جدا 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 يا جماعه. احنا كاسرين 100 سنه. طيب المفروض نبقى ليه ما اسموش عزيزه مثلا، او فاهم حاجه نعرفها. سبيروس باتس حلو يعني. بص احنا هنبتدي بحاجه لذيذه جدا، ان الدنيا مقلوبه عليكم وفجاه بقيتوا فايرل في كل حته، وفجاه مع احترامي انا وكريم مثلا قبل المقاطعه ما تحصل، قبل ما الظروف اللي احنا فيها دي تحصل، احنا اصلا ما كناش بصراحه عارفين ايه هو سبيروس باتس. انا كنت عمري ما شفته، عمري ما دقته، واحنا هنعمل تيست النهارده بيتهيألي. لازم. لا ده لازم خلينا الديلر يجيب لنا سبيروس باتس. عايز اجيب لك لو تعرف حد اوكي. فعندها النهارده واحنا صراح جدا. فدلوقتي الناس كلها بتدور عليها، السوق مقلوب عليها، عمالين نسمع اخبار يمين وشمال ان انتوا وظفتوا صوتوا بيت واحد جديد، اصل مش عارف ايه، وبعدين المقاطعه في نفس الوقت خلت عندكم الدنيا مش تضب غالبا، خلت الناس تعرفكم اصلا. ده حقيقي. ده حقيقي. وانتوا في الاخر منتج مصري 100%. فبص يعني انا هسيبك تنطلق بس. انتوا قلبين الدنيا يا جماعه. طيب ليه سبيروس باتس مبدئيا؟ ليه الاسم؟ اديني بس قصه الاسم. ده اسم بني ادم، يعني هو اسم اللي اخترع الموضوع دوت كان اسمه سبيروس باتس. يعني هو الموضوع ده، هو البرودكت كان اصله من 1920، ده برودكت يوناني. هو سبيروس باتس ده الراجل اليوناني، هو صاحب اسمه سبيروس باتس. اسمه سبيروس باتس. بيحب نفسه جدا. ما فكرش 10 دقايق. لو انا انزل اعمل بسكوت باسل الزارو ليه؟ عشان انا حر، اسمي انا اللي مخترعه. اوكي حلو. لا هو يعني هو اسمه سبيروس باتس، و هو من اليونان يعني اساسا. واللوجو كمان اللي حاطه اللي هو النحله مش دبانه. ما هي دي المفاجاه. اصل انا انت عارف انا ليه عايزك تحكي، لان انا قريت القصه قبل ما نخش، فاكتشفت ان القصه نفسها فيها اجابات كتيره جدا للناس عايزه تعرفها، اللي هو الدبانه واسمه اصلا ايه ومن امتى وهو مصري ازاي وهو مش يوناني. اقول لك كل حاجه، كل الليله دي. فانت احكي لنا القصه، اقول لك كل حاجه، واحنا هنتدخل. هو زي ما قلت لك سبيروس باتس ده شخص يوناني جه مصر في 1915 تقريبا، حاجه كده. هو بقى ابتدى يشتغل وابتدى يعمل معمل وابتدى يعمل فليفرز، وسمى البرودكت باسم سبيروس باتس. اوكي. في مصر. كل ده من 1920 تمام. وابتدى وحط اللوجو النحله. هو بس عين ديزاينر مش قد كده الراجل، بس اللي كانت ايده مش قد كده.
نحله نحله انا شايفها دبانه. وبعدين خلي بالك هو المنتج بتاعكم معروف منتج اصلا في السوق بين الناس بقى اللي عليه الدبانه. ابو دبانه. ده حقيقي. بس هي نحله هي أصلاً. نحله يا جماعه سبيروسباتس طلعت مش دبانه، طلعت نحله. يا ريت نركز. هي نحله علشان هو من جزيره في اليونان مشهوره بالنحل، مشهوره بالعسل. فهو متربي في الجزيره دي اسمها كيفالونيا كيفالونيا بالظبط كده. ما يونان اصلا بقول لك مذاكر قبل ما برافو. فيها مناحل كتير وبتاع بالظبط. هي مشهوره قوي بالعسل. فهو بقى عشان متربي فيها وكده فحط لوجو النحله بس. وفضلت شغاله كده لغايه الخمسينات كان البومينج بتاعها، السبعينات كان تمام، لغايه بقى ما ابتدى عصر الانفتاح وابتدى يدخل شركات الانترناشنال والكلام ده كله، وابتدى الموضوع يقل واحده واحده لغايه ما توفى. والورثه ما كانوش عارفين يعني يعملوا نفس اللي هو كان نفس السيناريو اللي كان ماشي عليه يعني. لغايه ما والدي بقى الجيل المصري يعني والدي اشتراها سنه 98. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. فانت والدك اشتراها بقى من افتخيا. بالظبط كده. اشتراها سنه 98 بالظبط. رجع يشتغل تاني وبدأ يشغل البرودكت تاني. واحنا اوريدي يعني احنا كان عندنا شغالين في عندنا مصنع مياه غازية، شغالين في البيفريجز يعني من زمان. اوكي. فابتدى يدخل اشترى بقى العلامة التجارية وابتدى ينزلها تاني وكده، وابتدى يطرحها في السوق من اول وجديد. اتوفى في 2009 الله يرحمه. حصل برضو نفس السيناريو تاني، ان هو الموضوع بدأ يهدى لغاية 2014 وقفنا. من 2009 بقى ل 2000 كنت انتوا ساعتها من 2009 ل 2014 انتوا كنتوا شغالين مع بعض؟ نفس السؤال. انتوا اللي خدتوا البيزنس. كان والدي بقى. لا قصدي بعد ما توفى من 2009 ل 2014 مين اللي كان مشغل الليله؟ اخواتي. انتوا الثلاثه. احنا 3 بالظبط كده. بس انا ما كانش ليا علاقه قوي في الوقت دوت. ما هو ده سؤالي بقى يعني انا حسيت يعني انا ما كانش ليا علاقه قوي في الوقت دوت بحكم دراستي يعني. انا دكتور اسنان. اوكي. فبحكم دراستي كنت بعيد شويه يعني عن المجال دوت. اوكي. بس وكانوا هم مدورين البيزنس. كان اخواتي مدورين البيزنس دوت. اوكي. في 2014 وقفنا. رجعنا بقى في 2019 بقى. اللي انا شايفه واللي فاهمه ان انت كل منتجاتك فواكه. ده حقيقي. صح كده. فانت مش بتنافس بطريقه مباشره قوي للحاجات التانية اللي هي مشهوره عالميا وكل الناس بتعشقها. فانت ليه من زمان ما دخلتش في المنافسه دي، وليه دلوقتي برضو لسه ما دخلتش فيها وشغال على لاين تاني؟ فاهم قصدي؟ اوكي. هو سبيروسباتس كان زمان اساسا يعني هو في الخمسينات والاربعينات كان هو مشهور بالفكره الاطعمه المختلفه يعني. هو كان زمان 13 فليفر. اوكي. دلوقتي 8 صح؟ دلوقتي 8 فليفر. اوكي. فهو كان زمان اوريدي هو مشهور جدا بفكره الحاجات المختلفه والاطعمه المختلفه والفليفرز الكتيره. فيعني احنا عندنا دلوقتي اهو 8 فليفر، وان شاء الله يعني في حاجات تانية جايه يعني. فانتوا بتحاولوا ان انتوا تحافظوا على نفس الفكره بتاعت زمان، ان انتوا اكتر ناحيه الفواكه، ناحيه الفليفرز المختلفه الغريبه اوكي. ودي الحاجه المختلفه اللي عندكم. بالظبط. احنا عارفين يعني قد ايه الفليفرز ديت. يعني الفليفرز القديمه حتى بتاعت سباتس كانت فليفرز قويه جدا. فلا احنا عارفين ان احنا الحاجات ديت لو نزلت هتبقى طعمها حلو، متاكدين من حاجه زي كده. لا وحلو ان انتوا تعملوا زي سوق ليكوا انتوا. السوق ده الناس هتبقى سيبك بقى من اللي بيحصل دلوقتي او قبل او بعد، يفضل ان السوق ده الناس اللي والله بتحب الحاجات اللي هي اللي طعمها مختلف، طعمها الفواكه الكلام ده كله، يجوا لكم باسم سبيروسباتس. عشان كده انا عندي لا سؤال، انت ازاي لما جه بقى الخبطه اللي مره واحده دي اللي فجاه الديماند بتاعكم زاد قد ايه؟ الطلب بتاعكم عليكم زاد قد ايه؟ كم في المية يعني؟ قصدي اضعاف، ضعفين، 3 أضعاف، 5؟ لا الحمد لله اضعاف. يعني هي الفكره كلها ان احنا نمنا صحينا لقينا مصر كلها. ايه ده؟ طب ما تحكي لنا على الحته دي. ايه اللي حصل يعني؟ انت امتى اكتشفت
انه جالك الخبر ازاي، او يعني عرفت ازاي ان انتوا فجأة بقيتوا مطلوبين وكل الناس عايزة واحنا انتوا فين لا الطلب بقى زياده جدا يعني الموضوع بقى بيجي لنا كميه مكالمات رهيبه من اماكن احنا لسه ما كناش متواجدين فيها. بيجي لنا اوفرز من اماكن برضو مختلفه. فلا الموضوع بقى السوشيال ميديا بقت كلها سبيروسباتس وكوميكس على سبيروسباتس بس ما انتم قبلها ما كناش يعني انا ما كنتوا فين؟ ما كنتوش متواجدين بالكميه اللي موجوده دلوقتي صح؟ احنا لما بدأنا من 2019 بدأنا فروم سكراتش. يعني كأنكم فتحتوا الشركه من اول وجديد. بالظبط. حلو. احنا بدأنا فروم سكراتش خالص. فكنا بنعمل يعني اكتر حاجه في ايدينا ممكن نعملها بالامكانيات اللي معانا. بالامكانيات اللي معانا بالظبط كده. فيعني كنا في التسويق مثلا، في الماركتينج كنا بنعمل افضل ما عندنا، في المبيعات كنا بنقدم احسن سيرفيس عندنا وبنحاول ننتشر على قد ما نقدر على قد امكانياتنا. فكان يعني قبل البومينج اللي حصل ده كان اللي بيحب سباتس بس هو اللي لويال قوي بقى، هو اللي بيجربها. يعني اللي هو بيتمزج منها بالظبط. يعني هو شافها ادائها انبسط منها تمام خلاص فبقى بيشربها. which is يعني كانت حاجه كويسه ان احنا يعني من 2019 لغايه دلوقتي احنا الحمد لله في جروينج يعني ما بدأناش بسكيل معين وفضلنا عنده. عندي سؤال غريب جدا، كان ايه اكتر حته بتبيعوا فيها؟ منطقه يعني مصر الجديده. مصر الجديده عشان ساكنين هناك. عارف اللي هو يقول لك صاحب الليله هنا، صاحب المحل هنا، فحط لي بقى سبيس في كل الاكشاك اللي خش يفرشوها يرمي بقى لا صدقني كنا متواجدين في كذا حته صدقني. اوكي كنا متواجدين في كذا مكان يعني. بس يعني زي ما قلت لك هو الشخص اللي جربها وعجبته هو اللي كان بيروح لها بعد كده. انا بس عندي مش قادر اتخيل انتوا ازاي ملاحقين او بتعملوا ايه دلوقتي عشان تلاحقوا مع فجأة كل الطلب المرعب ده، من مصنع بقى لتوزيع عملت ايه يعني؟ انت بتعمل ايه دلوقتي عشان تعمل كده؟ هو في كل الاتجاهات يعني. انت كل مره واحده لازم يحصل فيه اكسباند مره واحده. انتوا اصلا كنتوا منزلين اعلان عايزين توظفوا صح؟ القصه دي لذيذه قوي. منزلين اعلان نزل فايرال اصلا على السوشيال. هو اللذيذ ان هو واحد بيطلب يا جماعه ناس تشتغل معاه بيفايرال. ايه ده؟ فاهم اللي هو السي في بتاعي فايرال. عارف الجو ده اللي هو غريبه جدا. كنتوا طالبين كام واحد وجالكوا ايه في الاعلان؟ جالنا كنا طالبين حوالي 35 واحد مثلا. 35 واحد جالنا 45,000 سي في. مصر الجديده كلها قدمت. بقول لك ايه، تعالى نقف وقفه يا جماعه. تحيه بجد للمصريين لما بيحطوا حاجه في دماغهم الحمد لله بيعملوها. ده حقيقي فعلا. عملوا بقى مقاطعه معوش. سيبك بقى المقاطعه صح او غلط، ده مش موضوعنا في حلقتنا النهارده لان دي ليها اقتصاديا طريقه تفكير مختلفه وشرح. مش موضوعنا. بس الشعب المصري قرر يعمل حاجه وقاطع مثلا او عمل اي حاجه اثرت في الدوله كلها وكله التزم، لدرجه ان انت حتى يعني يا جماعه بنشجع المنتج المصري في الاخر. ليه لا؟ يعني انت دلوقتي منتج مصري بنشجعه. أيوه. عايز 35 واحد 45,000 واحد قدم السي في بتاعه. طب ما ده معناه ان احنا لو حبينا منتجاتنا المصريه اكتر وشجعناها، الراجل اللي بيعمل منتج مصري هيعرف يعلي الكواليتي بتاعه لانه هيبقى عنده الفلوس داخله والدنيا ماشيه، وفي نفس الوقت العماله في مصر هتروح كلها ناحيه الانتاج المصري فالدنيا هتبتدي تتحل. لا هو الحلو كمان سايكل داخلي. الحلو اللي حصل قوي دلوقتي ان هو خلى الناس كلها تجرب المنتجات المصرية. المنتجات المصرية الحلوة ده حقيقي هتشتغل وهتفضل مكملة. ده حقيقي. هو ده بقى دي فرصة لكل اللي هيلعب صح دلوقتي وهيشتغل صح هيفضل تمام. اي حد يمتلك منتج مصري دي فرصته. ده حقيقي انه يثبت نفسه ويفضل مكمل. وده غالبا حاجه من الحاجات اللي ساعدتكم ان انتوا منتج قديم اوريدي موجود. انتوا اصلا عندكم كواليتي معين شغالين عليه، فانتوا لما الناس جت فجاه ناس كتير شافتكم جربتكم لقيت ان الدنيا مكمله. بالظبط. بتهيألي يعني ما اعرفش انت بتهيألي هتبقى عارف اكتر مني. لا هو فعلا هو ده اللي حصل فعلا. يعني الفكره زي ما انت قلت كده ان هو الناس جربت منتج عجبها يلا نجيبه تاني. طب ما تيجوا يا جماعه انا نفسي اجرب البتاع ده. احنا عمري ما جربت سبايتس على فكره. ولا انا. طب ما تيجي نجرب. يلا بينا.
بس انا وشي معبر، فانا خايف اعمل رياكشن او حاجه. لا انا واثق. ماشي انا واثق من الفوز. تصدق نحله؟ طب ما نحله ايه اللي بيقولوا دبانه؟ لا بس هي من بعيد ممكن تجيب دبانه. لا بس هي نحله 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 ولابسه التيشيرت اللي هو اصفر في اسود ده بالظبط كده بتاع الكرتون. طيب يبقى احنا عندنا ايه بقى؟ خوخ. ممكن نجرب دي. ايه دي؟ ده اقدم فليفر ده عندنا. تفاح. طب بقول لك ايه اكتر واحده بتتباع؟ التفاح الاحمر. شوف والله يا عيني راحت عليها لوحدها. بجد مش اليوسفي؟ بص هو احنا لما نزلنا في 2019 كنا نازلين بتو فليفرز بس اللي هم الاساسيين بتوعنا القدام. عارفينها دي؟ احنا جاهزين لو عايزين تعملوا اعلانات. معاكم. طب والله لذيذه جدا. قلت لك انا واثق. والله يا جماعه على فكره ده مش اعلان على فكره خالص، بس هي بجد حلوه. طب لا احنا لا دي بجد حلوه قوي التفاح الاحمر دي. والباكجينج ده اتغيرتوه قريب ولا هو كده من بقاله حبه؟ انت دلوقتي بتدوق ايه؟ يوسفي من الباكجينج. 2019 هو من 2019 هو لا تمام كيفت. ايه ده؟ قول اللي انت عايزه بقى خلاص. على فكره برافو قوي والله. السؤال موف ده شكله خطر مش عارف ليه. عنب يماني. بس ده اكيد ده مش لونه صح؟ لا هو لونه كده بجد؟ ده ايه ده؟ فانتوا بقى ناويين تصدروا ان شاء الله يعني ان شاء الله في البلان يعني في بلاد العرب وبلاد الاجانب ان شاء الله. انا هجرب انا العنب اليوناني ده وانت خشوا انتوا تعيشوا انت. انا العنب اليوناني ده محيرني. حلوه يعجبك. ذواقه. طالع انت ذواقه. امال ايه؟ حد عايز يجرب يا جماعه؟ لا اهو بعد الحلقه. على فكره عندكم اسمها ايه سيكريت انجريدينت طبعا اللي هو المهنه الخلطه سر طبعا. الخلطه. طبعا بجد والله. طبعا. طب بس انتوا لما انتوا هتصدروا بس ولا ممكن تعملوا فرانشايز كمان؟ في زي ما قلت لك في كذا اوفر جايين ولسه بيدرسوا يعني بس يعني. طب والفرانشايز ده بقى بيحصل ايه في سر الخلطه؟ ايه الديل بيحصل ازاي؟ لا لسه يعني لما يحصل. بيبقى عليه كنترول. لا بيبقى عليه كنترول طبعا. ايوه ما انت هتعمل فرانشايز يعني حد هيعمل مصنع سبيروس باتس مثلا في اسبانيا مثلا تمام ويجي يصنعه. لسه مش هعمل حاجه. مش قصدي انت لما بتيجي تعمل فرانشايز الشخص التاني اللي بيشتري الفرانشايز ده بيصنعه عنده فانت بتديله سر الخلطه بقى ولا بتبعت له الخلطه جاهزه مثلا؟ تقريبا حاجه قريبه قوي من كده يعني. تبعت له خلطه جاهزه تقريبا يعني. ما بتفرطش انت في سر الخلطه بتاعك. لا بس يا جماعه والله انتوا كده كل الفرنشايز فانت جايلك اصلا في عروض ناس هي اللي جات لك ولا دي كانت فكره بتاعتك انت قلت انا عايز اعمل فرانشايز واطلع ولا انت اللي فجاه لقيت الناس اللي بتقول لك انا عايزين؟ انا جالي زي ما قلت لا جالي اوفرز من كل حاجه مره واحده كان بقى كله يعني جوه مصر وبره مصر عايزين سباتس فجاه يعني في خلال اسبوع كده بقى فعلا حرفيا. انا حاسسكم لسه مخطوطين يا موسى. حاسسك لسه مخطوط. هو تلاقيه ما نامش لا، بقاله 50 يوم. بالظبط انا لسه الحوار ما اسمه ايه لا، بالظبط. ما ترجموش. اتهضمش. انت كده دلوقتي في الشركه انت واخواتك كلكم شغالين طبعا. كله طبعا يا باشا كله حتى اللي ما كانش شغال بقى بيشتغل. احنا من 2019 بدأنا بقى لما رجعنا المنتج تاني لما طلعتوا مع اسعاد يونس بالظبط كده استاذتنا العظيمه بالظبط كده. لما رجعنا في 2019 كنت انا واخواتي احنا الثلاثه ورجعنا بقى يعني عايزين نبقى متواجدين في السوق باسلوب مختلف عايزين نبقى متواجدين بوي مختلفه عكس شويه اللي كان والدي شغال بيها
نزلنا بلاستيك. هو كان الاول مش بلاستيك، فعلا ما كانش بلاستيك ما اصلا. كانش كان بلاستيك، إزاز، كان ازاز. ازاز مخضر كده صح؟ بالظبط كده. بدأنا نبقى متواجدين اكتر في القاهرة والجيزة واسكندرية. احنا ما كناش متواجدين فيهم بصورة كبيرة زمان. فوقت والدك كان اكتر ناحيه محافظات، كان محافظات بره القاهره والجيزه. بالظبط، كنا بره القاهرة والجيزة واسكندرية. لا بقينا متواجدين اكتر في القاهرة والجيزة. بدأنا بتو فليفرز بس، حتى يعني احنا لما نزلنا في الاول بدأنا بتو فليفرز بس الاصليين بتوعنا اللي هم بس ده صح يعني نزلنا بالليمون والتفاح. هو ده كان هم دوت التو فليفرز اللي كانوا مشهورين بيهم قوي سبات الزمان يعني. اوكي. وبدأنا نرجع بقى واحدة واحدة فليفر من الفليفرز القديمة. يعني كل سنة بقينا بننزل تو فليفرز من القدام بتوعنا اللي هو كان فعلا بقى محدش يسمع عنهم يعني، محدش يفتكرهم. مفهوم. بدأنا بقى نرجعهم تاني للسوق يعني. انا في حاجه تانية انت برضو قلتها لي بره كانت حلوه قوي، ما كنتش اعرفها اصلا، ان انتوا كل يعني بتاعي 99% مثلا من الحاجات اللي جوه المنتج كلها معموله هنا، متجابه من هنا. الماتيريال نفسها، حتى الحاجات نفسها بتجيبوها اللي عشان تعملوا منها الحاجه كلها من هنا، منتجات مصريه. كلها مصريه بنسبه. كانت سهل بقى تلاقي الناس دي؟ كان صعب جدا ان انت تلاقي بالكواليتي ديت، ان انت تطلع حاجه في الاخر تبقى كواليتي كويسه. لا احنا قعدنا اولموست سنه نجهز يعني. احنا من اول 2019 قايلين عايزين نرجع البراند، نازلين في شهر 12 2019. يعني احنا اولموست سنه تقريبا بنظبط كل الحاجات ديت ان احنا نوصل بالريزلت ديت يعني. انت جايب دول من بق الاسد؟ ها ده يا باشا انتاج امبارح. بجد والله العظيم امبارح يعني، دي اتعملت امبارح. شفت بقى اللي هو راح وهو جاي لنا عدى على المصنع طلع لي 8 خش عشان تعرف ان احنا يعني مش بنحوش حاجه. بجد يعني منتج مصري منذ 1920. لا شغل عالي. تمام. انا موافق خلاص تمام. لا انا اشتريت يعني. مبسوط ان انا دقته. انا والله اشتريت، والله اول مره ادوقه بجد. والحلقه صنع في مصر، فيعني السلوجن، في سلوجن مكتوب على الازازه اصل غزوزه في مصر. هي على فكره هي مش كازوزه، انتوا كاتبين غزوزه. لا هي غزوزه. ولا ده يوناني؟ لا هي غزوزه بجد مش بالكاف، مش كازوزه. انت دمرت احلامي كلها على فكره، دمرت طفولتي. هي مياه غازيه. بس على فكره صح، هو فعلا مياه غازيه فهي غزوزه. لحظه بس انا اسف يعني، انت كنت بتقولها غزوزه؟ لا انا بقول دلوقتي لما هو قال صدق عنده حق، اول مره فكر. ايوه اكيد عنده حق، ولا ما كانش كتبها على المنتج بتاعه. جديده يعني، جديده خالص دي. معلومه بجنيه، غزوزه مش كازوزه يا جماعه. بعد ان شاء الله يعني نبقى متواجدين بصوره اكبر من كده في السوق الفتره الجايه ان شاء الله يعني. ان شاء الله. استنونا، هنطلع بريك سريع ونرجع لكم مع باركفيل الصنع في مصر برضو مكسر الدنيا. ميرسي يا استاذ، نورتنا. رجعنا لكم كده من بريك خفيف عملنا فيه تبديل سريع، ولكن لسه التبديل ده يعتبر في التوب بتاع الماركت المصري. تمام. رجعنا لكم بشركة الحقيقة رقم 1 في مصر، في سوق قيمته تقريبا 5 مليار جنيه، صح كده؟ مظبوط. والسوق ده في سوق الكوزمو اسمه ايه معلش؟ اللغات ما شاء الله. بس لا انا داخل لك بس كوزمو ايه؟ كوزموسيوتيكال. في عالم الكوزموسيوتيكال. يعني ايه بقى كوزموسيوتيكال؟ المنتجات التجميلية العلاجية. مظبوط الكلام ده ولا لا؟ ما تبصليش على لا بص خلاص، انت شفت رفعت الحاجب. ما انا عشان كده قلت اتاكد. لا هي كده تمام. بيحاول يثبتني. انا قلت اشوف. ازيك يا دكتور؟ ازيك يا باسم؟ عامل ايه الاخبار؟ شرفت بيكم جدا والله، نورت الاستوديو كله. الله يخليك يا حبيبي. والحقيقه الدكتور دخل علينا يا جماعه النهارده بهدايا ليا، هوريها لكم في اخر الحلقه. 3 شنط. لازم، انت عارف تظبيط الشغل ده مهم جدا. لا انا بس برميها وبرميها في اول الحلقه عشان سبب واحد، ان بعد كده اي جاست يجي
اظن انا الموضوع- هاخد صابونه من جوه من الحمام وانا ماشي. معمول حسابك اظن كده. حبيبي. الموضوع بتاعي لازم يبقى واضح. واخد بالك انت مبسوط ان احنا نوعا ما بنهزر؟ ها بقى عدينا على شويه مقاسي صعوبة. على مقاسي. طب ازيك يا دكتور، عامل ايه؟ ازيك انت يا بس؟ ايه الاخبار؟ كله زي اخبار الفل. الكوزمو سيوتيكال. سيوتيكال؟ ايوه كده. لا عيب بقى، عيب. من غير رفعه حاجه بدي. بالظبط كده. اخبار الكوزمو باركفيل باركفيل صح آه. كده، اللي هي اللي منتجاتها ممكن تبقى زي او احسن او شبيهه للمنتجات اللي بره، بس محدش عارف كده التفاصيل دي. بص، اعتقد ان احنا بعد 15 سنة شغل في مصر، اعتقد الحمد لله بقى في ناس كتير جدا عارفة التفاصيل دي وواثقة الحمد لله. الثقة اللي اخدناها سواء من الاطباء الجلدية في مصر او من المستهلكين، الحمد لله سنة عن سنة بتزيد وبتتأكد، اللي خلانا الحمد لله دلوقتي في بوزيشن ان احنا رقم 1 الحمد لله. وطبعا 15 سنه دي قبلها ما كانش في حاجه صح؟ يعني قبلها ما بقى كانتش كان- مثلا في الدنمارك واحنا جبناها وكده، هي لا مصريه لا لا لا. 100%. ده بص احنا لأن- واخدينها آه. من وهي ارض صحراء وبنبني واحده بالظبط واحده. كده. اصل الحلقه دي صنع في مصر بالظبط يعني شويه، كده. والنسر اللي على العالم هيقعد لا معانا. ده بص يعني ده انا حبينا نتاكد لا ما بس. تقلقش خالص. طب ممكن تشرح لنا الاول اكتر ايه السوق بتاع الكوزموسيوتيكال ده؟ يعني الحاجات اللي هي مفهوم ان هي علاجيه، ايه الفرق بقى ما بينها وما بين الحاجات التانية؟ في يعني اشرح لنا اكتر بس الحته دي. طيب، هي ببساطه بتبقى منتجات علاج ووقايه وعنايه بالبشره والجلد، ذات تاثير علاجي. كتير منها بيبقى تحت اشراف الطبيب، يعني أوكي. مهم جدا ان طبيب الجلديه يبقى واصفها، علشان هو اللي بيقول بالظبط بتتاخد ازاي. لكن في نفس الوقت هي في كتير برضو منها بيبقى روتين يومي بالنسبه لكتير جدا مننا، سواء ستات او رجاله. وجزء كبير جدا من فكره العنايه بالجلد والبشره والشعر بشكل عام، كل ما كان روتين كل ما حافظنا عليهم اكتر، كل ما قللنا احتياجنا للعلاج بعد كده اكتر. فالحاجات دي كلها حاجات علاجيه، يعني المفروض اخدها لما يكون عندي مشكله ولا قبل ما يكون عندي مشكله؟ عندنا بقى كل رينج. وقائيه. عندنا كل حاجه. في في كل حاجات في حاجات عندنا بتبقى علاجيه، وفي حاجات وقائيه، وفي حاجات عنايه. اصل البيرسونال هايجين عموما او العنايه الشخصيه ده جزء مهم جدا من الوقايه، واللي بيحمي كتير جدا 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 من فكره لا ما تبصلوش. بقول لا انا بقول له سامع بس عشان انا بقى الحمد بس لله. الموضوع ده هو الموضوع بيطمن ده بس بيطمن على السماعه. الموضوع ده بنتكلم فيه كتير. حس بقول له سامع بس بتاكد انه حس سامع. الاخراجي بتاكد مش السماعه شغاله بس. بس يعني حتى العناية، هو أي علاج في الدنيا في معظم الحاجات بيبتدي من العناية. يعني هقول لكم مثلا حاجة بسيطة جدا. انتوا كنتوا عاملين حلقة مع صديقي العزيز دكتور شريف أمين، وكنتوا بتتكلموا على الكانسر خطير والكلام طبعاً. والأورام قهر قلوب الاعذار يا شريف. خلاص بقى من كسر الدنيا. باصص له انت انا في بقول لك الموضوع ده عمل لنا آه. مشكله. مرض مثلا خطير جدا زي سرطان الجلد. سرطان الجلد دوت الاعتناء بالجلد فيه من البداية خالص عن طريق استخدام الوقايات الشمس، ده رقم 1 في الوقاية من حدوث سرطان الجلد. فالوقاية مهمة جدا في علاج أي حاجة، أو إنها تبعدنا إن شاء الله لا قدر الله عن أي حد من أمراض خطيرة جدا زي مرض زي ده. فاحنا بنشتغل على الليفلز دي كلها. بس انا عايز اعلق على حاجه هنا، بس بالذات في الامراض الجلديه. انا مثلا عندي روزيشيا، اوكي تمام، او يعني جلدي حساس جدا يعني. فيجي مثلا الدكتور يقول لي يا حبيبي انت لازم تحط سان سكرين اللي هو الواقي من الشمس. اقول له حاضر، لما يبقى في شمس هحط الواقي من الشمس، يعني ما هي واضحه وصريحه. يجي يقول لي لا يا حبيبي تحط في الشتاء كمان. اقول له لا مش هحط في الشتاء، مش هقعد كل يوم الايط وشي وانزل ومفيش شمس. السان سكرين ساحل وبعد كده وبعد كده قام قايل لك ايه، طب لا في حاجه اسمها مش عارف يوفي مش عارف حاجه كده، طول ما هي مش عارف ايه تحط ايه. فاقول له حبيبي انا 1+1=2. لو الشمس مش شايفها ضربه مش هحط سان سكرين ليه؟ وبعدين الشتاء الجو بيبقى برد برضه احط سان سكرين ليه؟ انا مش فاهم. فطلعت بقى ان في حوارات فيها. طبعا
يعني الالترا فايلوت دوت او الاشعه فوق البنفسجيه دي هي الاساس. يعني حتى في ناس بتتكلم على ان الاشعاع اللي في المطبخ محتاج انك تحط له واقي شمس من الحراره اللي جايه في المطبخ. من الميكروويف. فكره اليو في اندكس ده حاجه مهمه جدا نبص عليها كلنا قبل ما نتحرك الصبح. لا معلش، هو كمان يو في اندكس ده بيبقى جوه، مش اوت دورز بقى، مش في الخارج. طبعا بس طبعا بيبقى اكتر في الخارج. يعني هو بيبقى اكتر الاشعه اللي جايه من طبعا. يعني انا ممكن اصحى الحراره ابقى مش يعني ناوي انزل النهارده من البيت رايح اطبخ مثلا ملوخيه او محطه سان سكرين قبل ما اطبخ. السان سكرين دوت مهم جدا. وفكره ان احنا نبص على اليو في اندكس على الموبايل على التطبيقات بتاعه الجو دي مهمه جدا ان احنا نبص لها. بس يعني انا عرفت المشكله فين. لا ده انا مش هقول لك بس مش كمان السان سكرين، ده اوقات نضاره الشمس كمان. ايه ده؟ يعني نضاره الشمس في ليفل معين من اليو في اندكس ده لازم تلبس نضاره شمس عشان بيأثر على العين بقوه جدا. تعرف ان انت دمرت لي خير بس خير وانا دلوقتي وانا داخل اطبخ تلبس نضاره شمس وتحط الشمس واحط سان سكرين واضح وشبشب ومايو بقى. واضح ان الرجاله بتطبخ اكتر ما بتخرج. مش عارف ليه حسيت ان انا بطبخ عشان سنجل، ما اعرفش هو بيطبخ ليه. تقصد مشاكل في البيت تقصد ايه؟ ازاي؟ بس انا اقول لك انا قفشت المشكله فين. المشكله على فكره مش في تطبيق المنتج على الجلد سواء داخل او خارج المنزل. هو المشكله في اسم المنتج. ما هو اسمه يا جماعه سان سكرين، صح. فما تقنعنيش بقى. يعني انت بتقول لي فاهم سن يعني شمس، صح. سكرين يعني واقي، ابقى انا قاعد في المطبخ احطه؟ لا مش مقتنع. فمحتاجين دي فكره ماركتنج محتاجين تغيروا فعلا. طب تصدق ده ابروتش ده انت تاخد عليه فلوس ده يو في سكرين باشا. بص او اي حاجه بقى. انا شغال في البرنامج ده كوميشن، صديق المطبخ. عايز بطلع بافكار على طول، خلي بالك. بس بجد والله فكر فيها. ايوه بس على فكره هو عنده حق طبعا. عنده حق طبعا والله. لا دي هتتكتب بس ايه، بس نفلت منك ازاي بقى بعد اسكندراني كده ولا ايه؟ طبعا اسكندراني. بص اهلا. وبعدين طيب رجعنا بجد رجعنا. هو انا نفسي اجيب حد مش اسكندراني، وحد يكون عمل حاجه كبيره يعني. بس مش اسكندراني. بس مش اسكندراني. احنا غالبا خلصنا اسكندريه. مسيطرين بجد ما شاء الله عليك. دوله ما شاء الله عليك. بص ما اسكندريه مش دولة عايزين يعني العنصره بتاعت الاسكندرانيه دي مش عايزينها قوي، بس ماشي زي بعض. فانتوا نفس الاتيتيود. والله مش هم كده. فانتوا كل المنتجات اللي انتوا بتبيعوها دايما بتعبوها كلها بتبيعوها في الصيدليه، ما بتبيعوش بقى في حاجات بره الصيدليات. صح. الحاجات اللي بره الصيدليات دي ايه الفرق بقى؟ انها بتبقى حاجات مجرد منتجات تجميليه 100%، ما بتبقاش واقعيه من ما اي ينفعش تبيعه في سوبر ماركت. بص هو ينفع، بس خلينا نقول ليه الحاجات اللي في الصيدليات بتفرق عن الحاجات اللي بره الصيدليات. اوكي. كل ما هو في الصيدليه فهو مرخص من هيئه الدواء المصريه، وبيراقب وبيتابع من هيئه الدواء المصريه، وبيتم عليه التفتيش عليه من اول التصنيع لحد البيع من خلال الصيادله مفتشي هيئه الدواء المصريه. أوكي. فبالتالي مستوى الرقابه عليه بيبقى اعلى بكتير جدا من اي حاجه تانية. غير ان احنا اصلا في الاساس احنا اسمنا شركه باركفيل فارماسيوتيكالز. يعني احنا هتلاقوا حتى في اي يافطه في الشركه في اي اعلان صفحاتنا باركفيل فارماسيوتيكالز. اوكي. احنا يمكن الكور بيزنس بتاعنا دلوقتي في السكين اند هير كير، لكن احنا بنشتغل في كل ما هو له شكل صيدلاني، من اول لو في حاجه باي تكنولوجي لحد الليبستك، اي حاجه في شكل صيدلاني. عندنا مجموعه كبيره جدا من الصيادله قادرين على التسويق والبيع الصيدلاني وخلق براندز من خلال الدوزج فورمز دي. ماشي، بس ايه اللي يمنع ان لو انت الدواء بتاعك تجميلي لغرض علاجي بس هو مش محتاج روشتة، ايه اللي يمنع ان هو يتباع مع الكريمات والحاجات اللي بنشوفها في السوبر ماركت؟ يعني انا اتفهم ان اللي في السوبر ماركت ما يتباعش في الصيدليه لانه ممكن ما يبقاش متوافق عليه وهكذا، بس ايه اللي يمنع ان الصيدليه اللي مش محتاج مش ترامادول يعني بس حاجات كريمات تتباع في هو ما فيش ما يمنع بشكل مباشر، بس زي يمكن ما كنت وضحت ليكم في الاول ان كتير من منتجاتنا بتبقى مبنيه على روشته الدكتور، فرشته الدكتور بتروح للصيدليه. اوكي. فكوميرشال وايز بقى ولوجيستيك وايز
مش منطقي ان انا اودي معظم المنتجات في مكان ما بيروحش عليه المين سورس لا بتاع الدكتور مش ال- هيكتب روشته يقول لك روح اولاد رجب مثلا. بالظبط مثلا، ولا حتى الكونسيومر نفسه هيعمل كده مثلا. عسل. طب احنا قبل بس احنا الكلام اخدنا وقعدتك والله جميل حبيبي، الله يكرمك يا ابو الدكتوره. ايه بقى باركفيل؟ ايه المنتجات بس عشان الناس تبقى عارفه احنا، لان انا لما اتقال لي باركفيل وبعدين شفت منتجات في 3-4 منتجات انا عارف، مع ان احنا يعني انت عارف رجاله وكده مش. ايه المنتجات بتاعت باركفيل؟ طيب لو هنتكلم على الشعر مثلا، عندنا 3 منتجات رئيسيه. السترونج فيل، والسترونج فيل دوت ده الهديات دي اسامي بقى. دي براند نيمز. في السترونج فيل، في السيرو بايب، في الكلاري. اوكي انا عارف كلاري ده بقى. اوكي. في الحاجات بقى السكين كير، في عندنا كذا كاتيجوري. عندنا حاجه خاصه للهايبر بيجمنتيشن او ال ايوه هايبر بيجمنتيشن يعني التصبغات الجلديه الله، او التفتيح. ايه رايك؟ حلوه دي. ماشي حلوه دي. ماشي. التصبغات الجلديه ده عندنا رينج كامل اسمه ستار فيل. عندنا حاجه تانية اللي خاصه بقى بالسان بروتكشن او الحمايه من الشمس بشكل عام، والمطبخ عشان خاطرك. البوبي ده براند انا عارف بوبي. طب ده كويس قوي. وعندنا حاجه ثالثه برضو اسمه الجلامي لاب. جلامي لاب ده اكتر بخصوص التقدم العمر والتجاعيد ومرطبات، ويعني اكتر الاعتناء بالجلد الخاص بالحمايه والوقايه من تقدم العمر وتاثيره على الجلد. فدول يمكن الحاجات المين. وعندنا بقى حاجه كمان للاطفال اسمه سوبر كيدز، ان احنا برضو كين ان العنايه والوقايه للاطفال من صغرهم ان دي تكون موجوده. يعني احنا يمكن من الشركات القليله اللي ما كناش الشركه الوحيده اللي في مصر اللي عندها رولون للاطفال للبيرسونال هايجين. وده المنتج مش هتلاقوه كتير. رولون ده ايه؟ ازن ديودرنت يعني؟ ديودرنت رولون. اوكي. لا طبعا. لا البيبي ما لا مش للبيبي. ما دي مش بتقول سوبر كيدز؟ ما هو سوبر كيدز، ما هو كيدز دي لو على بره لحد 18 سنه انت معاك كيدز بس احنا يعني انت لسه كده. حاول انت سوبر كيد. انا هات لي الروليه معاك سوبرمان. لا دوت من سن 9 ل 14 اللي هم الشباب بقى الولاد كده ابتدوا يكبروا ويشدوا داخلين على التينيجر. فجزء من تعليمهم للبيرسونال هايجين ان هم يبقى معاهم برودكت سيف، عشان السيفتي مهمه جدا بقى في البرودكتس بتاعتنا. السكين ده يعني the most exposed، اكتر حاجه ظاهره في جسمنا واكتر حاجه سنسيتيف. فعلشان كده السيفتي في الفورمولاز مهمه جدا. فالسوبر كيدز دوت من الحاجات السيف جدا، فورمولا معموله سيف جدا، وفي نفس الوقت بتدي فكره العنايه للاطفال بشكل عام. طب انا عايز حاجه بقى ليها علاقه بالبيزنس. دلوقتي انت قلت 8-9 اسامي ما لهمش دعوه باركفيل غير واحد بس اللي فيه فيل كده في النص. تمام. اتنين فيهم فيل. ستارفيل وسترونج فيل. ليه الاسامي كلها مختلفه وهي كلها تحت باركفيل؟ ففي حاجات كلها تحت نفس اسم المنتج. ليه انتوا عاملين الحركه دي؟ مش ده ممكن يأثر على ان واحد مثلا شاف واحد من المنتجات بتاعتكم وعجبته فلا الاسم في بقيه الحاجات فيروح يبقى واثق خلاص في كريديبيليتي؟ طيب بص، بما انك اتكلمت من منطلق البيزنس، في حاجه في البيزنس بتبقى انت براند هاوس ولا هاوس براندز. فاحنا واخدين استراتيجيه ان احنا هاوس براندز، وده اللي احنا بنشتغل عليه. يعني احنا حتى السلوجن بتاعنا وي بيلد براندز. فاحنا كل براند عندنا المنتجات، نبني العلامات التجاريه. فاحنا كل براند عندنا البراند بنبتديه، والبراند بالوقت بيتحول لفاميلي، بيبقى والفاميلي دي بتفضل تكبر لحد ما بيبقى حاجه قائمه بذاتها كبيره واضحه، مكانها على الشلف واضح، بتخدم سيجمنتس مختلفه، بتخدم انديكيشنز مختلفه. وبتبقى عيله بقى، البراند فاميلي بقى. فدي الاستراتيجيه بتاعتنا ان احنا هاوس براندز. وعمرك ما بتكمبيت مع نفسك؟ مش بكمبيت مع نفسي في نفس السيجمنت. تتنافس يعني قصدي.
مش في نفس السيجمنت. يعني احنا دايما بنحاول ان احنا نخدم فئات مختلفة بفئات سعرية مختلفة، على نوعيات جلد مختلفة، على نوعيات شعر مختلفة، على أعمار سنية مختلفة. فبحيث يبقى الميكس ده كله موجود لكل العيلة، زي ما قلت لك، فيها العلاجي وفيها الوقائي وفيها العناية. فدايما الماتريكس ده تلاقي فيه حل موجود تحت الامبريلا بتاعت باركفيل. طبعا عندي سؤال بره الحته دي بقى سنه. دايما على في الحاجات دايما بالذات اللي هي فيها وقايه او علاج او ايا كان، دايما الناس اللي هو تحس الايه، لازم الراجل اللي عمل الفورمولا بتاعتها او كل الريسيبي بتاعتها، دايما بيبقى فيه احساس اللي هو ايه، الخبير الاجنبي. احنا هنا في مصر بما ان انت بقى شركه انت الكوفاوندر بتاعها، يعني انت اصلا اللي ابتديتها وكل حاجه، هل احنا عندنا ناس كتير، هل هم صيدلانيه او يعني احب ان انت تشرح لنا، هل هم صيدلانيه او اي او كيميائيين؟ هم في من عندنا هنا في مصر كتير وبيعرفوا يعملوا الحاجات دي وشاطرين ويعملوا حاجات زيها تنافس بره وكده، ولا عندك مشكله انك تلاقي الناس دي كتير في مصر؟ طيب بص، مبدئيا كده مصر فيها اكتر من 30 كلية صيدلة، بتخرج كل سنة آلاف الصيادلة، عدد كبير جدا. كلنا في كلية الصيدلة من اول الحصص العملية، من اول السكاشن اللي احنا بناخدها في الكلية، اول ما بندخل كده واحنا عيدان خضرة، ازاي نعمل الكريم ده اول حاجة. فعلشان بس نكون صراحة كده مع بعض، بيشرحوا فار الناحية التانية من لا، واحنا برضو بنشرح ضفادع وبنعمل شغل يعني. اختي كانت دايما ترجع لي بالضفدع تقطع لي بالظبط كده. فاحنا برضو ايه يعني، عشان ما احورش عليكم كده في الاخر، من الاخر يعني it's not a rocket science، لكن زي ما انت قلت بالظبط يا كريم، هي it's about الريسبي. هتحضر الريسبي ديت ازاي؟ زي اي ريسبي في الدنيا، انت ممكن تاكل نفس الاكله بطعمين مختلفين من حد تاني. في الاخر انت ما بتبصش الشيف جنسيته ايه، انت يهمك ان الاكله دي مظبوطه معاك ولا لا. وهي دي الفكره. يعني اقدر اقول لك كده قولا واحدا، في كل ما هو توبيكال او كل ما هو موضعي، مفيش فرق بين المصري والمستورد غير في القوة التسويقية. الفكر التسويقي وده حقهم، هو لازم يبيع ان انا المستورد، انا اللي جاي مش عارف منين، انا جاي من بره. حقه. ما البرودكت نفسه ما فيهوش الكومبلكسيتي او التعقيد اللي ما يخليناش احنا نعمله، بالذات ان احنا عندنا انفراستراكشر قويه جدا. عندنا اكتر من 150 مصنع دواء، عندنا اكتر من 200 مصنع تجميل. ده باركفيل ولا قصدك في مصر؟ لا، في مصر. انا بقول البنيه التحتيه في مصر في صناعه الادويه قويه جدا. عندك كليات صيدله كتير جدا، عندك طلبه صيدله كتير جدا، عندك كيميائيين كتير جدا، عندك مصانع كتير جدا. فبالتالي البنيه التحتيه اصلا قويه. فهو علشان هو اللي ينافس لازم يلاقي حاجه يبيعها، وده حقه مشروع. واحنا برضو حقنا ان احنا نقول لا، احنا البرودكت بتاعنا ان ما كانش احسن فهو على الاقل زي المنتج بتاعك بالظبط. ودي الرساله اللي احنا طول الوقت بنحاول نتبناها من زمان، مش من دلوقتي او بسبب فكره ظهور الكامبينز بتاعت تشجع المنتج المصري. لا، احنا من زمان شغالين على كده. يا جماعه احنا موجودين عشان ننافس، احنا مش عايزين نكون موجودين يعني نبقى انتهازية اللحظة اللي هي حتة الايموشنز ويلا مصري ويلا مش عارف ايه. الكلام دوت مهم جدا، لكن قوتنا فعلا ان احنا نفضل طول الوقت موجودين وبننافس بقوة ايا كان طبيعة المنافسة ايه، في ظروف محايدة تماما. ومش بس كده، الفكر بتاعنا كمان في باركفيل ان شاء الله ان احنا هنطلع ننافس المنتجات ديت بره مصر. هنبتدي بالكلام دوت ريجنال ان شاء الله. ودعوا لنا كده نعمل كده بودكاست في سويسرا كده مثلا، ترفعوا راسنا بالسويسري كمان، مش كده ننزل له سبتايتل هتلقط حاجه. فانت بتقول دلوقتي ان الفرق بين المنتج المصري والاجنبي في الحته اللي جوه العبوه تقريبا متشابه في الكواليتي او بيحوموا حوالين بعض. ما فيهوش في حاجات احنا احسن، في حاجات هم احسن، لكن احنا ممكن مش مشكلتنا، مش عايز اسميها مشكلتنا،
بس ممكن يبقى في نقطه ضعف صغيره عندنا في التسويق بقى. اللي هو وهم بقى إن بيستغلوا التغليف فكره الكانتري براندنج اكستريم، هم بيستغلوها بقوه جدا، واحنا مش عايزين نثق في نفسنا ان احنا نكسر المنتال بلوك دوت اللي معمول علينا اللي هو منتج إيه مصر. يعني ايه كونتري براندنج؟ زي فرنسا مثلا، اي مثلاً. حد هيقول لك حاجه جايه من فرنسا ليها علاقه بتجميل هيقول لك فهم أكيد بيستغلوا ده. بيستغلوا يا بلد عم. المنشأ مثلا بتاع المنتج نفسه. بالظبط، ان البلد نفسها معروفه في مجال التجميل ان هي رقم واحد، فهم بيستغلوا دوت اكستريم. اوكي. طب انت دلوقتي قلت ان احنا باركفيل نمرة 1 في السوق المصري كعدد وحدات مبيعه او in terms of مبيعة. units. اوكي. طب وفرق السعر ايه؟ ما هو ممكن السعر هو اللي احنا مخليهم فرق هم السعر في يعني في اغلى حاجتنا احنا نص ثمنهم. نص ثمنهم. يس، نص ثمن البراندز المصرية. طب ما ده يبقى المصريين او المستهلك مش واصل له انه الكواليتي او الجودة بتاعت ده وده زي بعضه، الا كان اكيد راح للثمن ونص. بس احنا عندنا ساعات عقدة الخواجة برضو. كنت اقدر اقول لك كده قبل ما نكون واخدين الماركت شير اللي احنا واخدينه دلوقتي، لكن الحمد لله دلوقتي اقدر اقول لك لا، الناس كتير جدا فهمت، التوعيه دي وناس حصلت. كتير جدا بقت عارفه. وان شاء الله احنا شغالين ان الناس تثق في منتجاتنا اكتر من كده، وبنشتغل على كده. يعني احنا بنتابع الكومنتس على صفحاتنا في الديجيتال ميديا، النيجاتيف قبل البوزيتيف. يعني احنا دايما في الشركه بنحب على طول نقول لبعض احنا عايزين نسمع اللي بعد كلمه بط. الكويس خلاص احنا كويس بنعمله كويس، لكن الحاجات اللي اي حد عنده لمحه فيها اي نوع من انواع التعليق علينا، حتى لو احنا شايفينه سلبي بناخده في الاعتبار على طول وبنحسنه على طول، وبنتواصل حتى مع دكتور او عميل ان احنا نصلح دوت على طول. ده جزء يعني اساسي من ان احنا نعلي معايير الجودة عندنا. لو ما سمعناش عمر ما معايير الجودة دي هتطلع. ودي على فكرة ملهاش سقف، يعني مفيش حد في الدنيا لا احنا ولا اللي بره يقول لك انا وصلت لسقف معايير الجودة في الدنيا. ما انت طول الوقت بتحط ستاندردز وبعد كده بتشتغل ان انت إزاي تعليها طبعاً. اكتر. طبعا بس انتوا عندكم في دايما عامه، مش بس عندكم، بتكلم عامه في الحته الاندستري دي كلها، ايه المراحل بتعملوها علشان تطلعوا بمنتج جديد؟ هل في تجارب لازم تتعمل الاول وبتتعمل مثلا على حيوانات الاول ومش عارف ايه، ولا ايه بتمشي ازاي عشان احنا طلعنا بريسيبي جديده او بكريم جديد؟ ايه اللي بيحصل؟ بص، هي بتبقى بروسيس طويلة جدا. بتبتدي في الأول خالص بأن السوق محتاج إيه. يعني دايما الماركتيرز عندنا أو المسوقين، ودي بقى ميزة أن المسوق يبقى أصلا صيدلي، فهو بيبقى فاهم تسويق كويس قوي، وبيبقى فاهم كيمستري وفورميوليشن كويس قوي طبعا. فبالتبعية ومش بس كده، وبيبقى فاهم كمان الريجوليتر عايز ايه، او ايه الحاجات اللي مسموح تسجيلها وايه الحاجات اللي مش مسموح تسجيلها. انا ممكن اعمل لك حاجة تريحك في 5 دقايق، بس الحاجة دي الامان بتاعتها، معامل الامان بتاعها ان هو هيسبب لك مشاكل بعد كده خطيرة. ودوت في علم الادوية عموما دايما فكرة الافكسي والسيفتي، مش بس الحاجة تبقى افكتيف طبعا. فالموضوع بيبتدي من مجموعة الصيادلة المتخصصين في التسويق اللي بيخلقوا الفكرة دي، وبنبتدي بقى نلجأ لأكتر من سورس. أولا عندنا معامل الأبحاث اللي في المصانع ديت جزء، بنلجأ في أوقات كتيرة جدا لبعض معامل الأبحاث سواء في الجامعات أو في معامل أبحاث خاصة. أوقات كتيرة جدا بنلجأ لمعامل أبحاث بره مصر قصدك؟ اوقات أوكي. طبعا علشان نتاكد من الكواليتي، عشان نعمل فاليديشن افضل دوت برضو اوقات كتيره جدا بنلجأ له لحد ما بنوصل لمنتج. ده بيبقى بروتوتايب. البروتوتايب دوت بنفضل نجربه فتره، ومن الفكره مش في المنتج بس، على فكره المنتج يبقى كويس، بس ممكن بقى دي الحاجات بقى اللي بتشككنا اوقات كتيره جدا في صناعتنا. فكرة ايه؟ المنتج كويس بس هتحط في علبة بتعمل ليكج او بتسيل مثلا بطريقة معينة. اوكي. العلبة شكلها حلو قوي، بس لما حطيتها في وسط الرف فوق الكراتين اتطبقت مش عارف عامل ازاي، او مش عارف اجيب اخر البروسيس دي بنمشي فيها كلها. يعني البرودكت من اول ما بيبقى فكرة لحد ما بيطلع للنور
ممكن ياخد له من 18 ل 24 شهر. ده في حته الكوزموسيوتيكال وقت لحد ما كافي. في الادويه لا، ده بياخد له سنين، ممكن ياخد عشرات السنين. لا، شريف شريف حكى بقى لنا حكى ما انا عشان كده بسال اصلا عشان انت لا، بتقول ان انتوا في الدواء بياخد عشرات السنين، عشان في فرق هنا في الطبيعه، طبيعه المنتجات. الدواء عشان يتسجل دواء وياخد FDA approval، اهم حاجه ان هو يكون الافكاسي بتاعته اهم حاجه. في الجزء التوبيكال هي الافكسي دي، الافكاسي دي اللي هي التاثير الدوائي الفعال المختلف اللي هيعمل لك علاج شفت في الحاله اللي انت فيها. في المنتجات الموضعيه الامان هو المعامل الاساسي، ان لازم الحاجه تكون امنه مش مأثره عليك، عشان زي ما ما تاذيش. بالظبط كده. يعني احنا بنتكلم في the most sensitive and exposed organ في الجسم اللي هو الجلد او الشعر، فلازم نبقى مطمنين 1,000,000% منه في البدايه من الامان. فاحنا من 18 ل 24 شهر ده جواه، بس التجارب نفسها يعني بتجربوا الحاجات دي لمده قد ايه؟ ما هقول لك عشان تتاكد انها امنه. الحاجات دي الامان فيها مربوط بالعلم. بمعنى ايه؟ ان النسب دي معروفه في كتب الصيدله كلها. الماده الفلانيه لحد الليفل الفلاني فهو امن. اوكي. الماده العلانيه اكتر من الليفل الفلاني لا، ده كده الامان فيها موضع اختبار، لازم يجرى عليه عدد كبير من الاختبارات. فاحنا الحاجه عشان يتم تسجيلها في الاطار بتاع الكوزموسيوتيكال احنا كلنا ملتزمين بمعامل الامان. اوكي. فبالتالي اللعبه كلها بتبقى في الريسبي بقى، في الطباخ. أوكي. في الفورميوليتر. انت كده ولا كده مش هينفع تطلع فوق كذا في المية. بس انت بتلعب بس في التناسب بقى ما بين الحاجات. الفورميوليتر اوكي. يختار مادتين امنين بس وجودهم الاتنين مع بعض يدي تأثير قوي. اوكي. دي بقى لعبة الفورميوليتر. هو كريم بيحب يخش في التفاصيل. لا بالعكس، واضح انه بيطبخ كتير. التكنيكاليتي باين خلاص انا كده عرفت. على فكره انا اشتغلت مع ناس دكاتره كتير. ديلر، مش عايز أحكي اشتغلت بس. مع ديلرز، مش عايز احكي طبخت بس. مخدرات كتير. طب انا عندي اخدت بالي بس من حاجتين انت قلتهم. اول مره قلت العامل العاطفي انه هي حاجه صنعت في مصر، وتاني مره قلت ان احنا دلوقتي بقينا نمره واحد، او دلوقتي شفنا ارقام فظيعه. هل اللي انت بتقوله ده له علاقه بالمقاطعه اللي حاصله بسبب الظروف اللي احنا عايشين فيها دلوقتي، ساعدت في المنتج بتاعك؟ بالنسبه لباركفيل ما اقدرش اقول كده، علشان احنا الحمد لله معدلات النمو عندنا يعني على الاقل اخر 8-9 سنين الحمد لله معدلات نمو عاليه جدا. احنا من اول السنه شهر بشهر قبل قصه المقاطعه خالص احنا بننمو بنسبه فوق 100% الحمد لله. ودي نسبه كبيره جدا ملهاش علاقه بالمقاطعه، ودي ان عكست شيء فتعكس ثقه اطباء الجلديه جدا فينا الحمد لله، وثقه المستهلك المصري بشكل عام اللي بيستهلك المنتج بتاعنا وبيكرروا مره واثنين وثلاثه واربعه. ودي بتنعكس برضو في الابحاث التسويقيه اللي بتقول ان باركفيل دلوقتي هي رقم 1 في السوق المصري. وده ما بيجيش في شهر ونص شهرين بتوع المقاطعه، ده بيجي على مستوى. بس المقاطعه ساعات بتعمل سبايك معين في المبيعات مثلا زي ما حصل مع سبيروسبيتس، بس مش هتخليك برضو رقم 1 على المستوى السنوي في الشهر ونص شهرين. لا مش قصدي انا رقم 1، انتوا رقم 1 اوريدي من قبل المقاطعه. انا قصدي لو احنا بنعمل مثلا 1,000,000 فاحنا اول ما المقاطعه بعدها بشهر ما حصلت بقينا عملنا 5. الطبيعي ان احنا بنعمل 1,000,000 2 مش فاهم قصدي، فبيبقى فيه قفزه كده باينه قوي. فهل دي حصلت معاكم؟ بص الحمد لله احنا في معدل نمو محترم، لكن هكلمك بقى على حاجه احنا بنشتغل عليها منتلي جوانا، ان احنا مش عايزين نربط ده بده. احنا عايزين احنا نشتغل، مش عايز تربط خالص بالعكس. لا صح. ومش بس كده، يعني احنا حتى الكامبين اللي احنا عاملينه اساس مش بديل. اكلمكم احنا بنزعل دلوقتي يعني لما بيتقال علينا بديل. ليه بديل؟ مزبوط. ليه يعني
ليه لا، احنا إحنا- حاجاتنا في نفس الجوده زي حاجتنا في يمكن نفس أعلى. الجودة. الثقة بتاعت المستهلك موجود فيها كويس جدا. الملايين من المستهلكين الحمد لله على مدار السنين جربوها وواثقين فيها. فليه احنا بقى ساعتها لما نقول بديل احنا بنساعد اللي بيقول اصل انا جاي من المنتج الاجنبي، اصل انا اقوى منه، ما انا اوريدي انا داخل وانا على الدكه، ده انا على الدكه وبسخن ونازل. لا يا عم، لا احنا اساسيين وفي الملعب. ومش بس كده يعني، لا وعايزين ننافس بقوه وقد المنافسه ديت ان شاء الله. طيب بمناسبه بقى دكاتره الجلديه اللي كنت بتتكلم عليهم، حبايبك منهم كتير. حبايبي حبايبي واسلام جويش كان هنا بيصبح عليك بيضحك التماسي. سؤال بقى، اسلام بياخد من منتجاتك؟ اساله. لا نحرجه دلوقتي. نحرجه حالا. هقول لك ليه انا بسال. لو ما بياخدش في زعله. لا اسلام، لا هفضحه. لا اسلام طبعا يعني من اهم دكاتره التجميل في مصر، والحمد لله يعني احنا كشركه بارك فيلي شرفنا ان حد زي دكتور اسلام واثق فينا من فتره يعني. وانت عارف كلام كبير. وانت عارف اسلام يعني عارف ونوعيه المرضى بتوعه عاملين ازاي، انت فاهم. اصحابه كمان. كنا دايما بقى بنروح لدكاتره واحنا صغيرين، فوانت ماشي يكتب لك روشته، ففي دكاتره في الروشته بيكتبوا نوع الدواء. ده اللي انا فهمته بعد ما كبرت، ان بتبقى شركه الادويه المعينه بتبقى راحت للدكتور وعملوا معاه اتفاق. شركات الادويه، صح كده؟ انت الجو ده. وده بيحصل في كله، بيتهيألي لسه بيحصل يعني. ايه اللي بيخلي الدكتور دلوقتي جاله عرض مثلا من شركة بتعمل كريمات أجنبية ويقول لهم لا أنا هتعامل مع دول، أو ما يتعاملش مع حد خالص ويكتب والبني آدم يروح الصيدلية يشتري اللي هو البراند اللي هو عايزه؟ أو مين اللي بيتحكم في السوق ده؟ بص خلينا نتكلم كفنيين بقى. ماشي، مش هقول لك ان الكلام دوت ان احنا عايشين في يوتوبيا واللي انت بتقوله دوت ما فيش ما بيحصلش، لكن خلينا نتكلم بالمنطق. هو الدكتور، اي دكتور راس ماله ايه غير سمعته؟ يعني هل الدكتور ممكن يرسك سمعته في مقابل ان يدي المريض بتاعه حاجة ما تجيبش التأثير اللي تخلي المريض يثق فيه اكتر ويجيله تاني ويجيب له قرايبه تاني؟ فالدكتور مهما كان علاقته الطيبة بأي شركة عمره ما هيجامل على حساب المريض. وبقول لك دوت بناء على خبرة 25 سنة في المجال ده. مهما كان في ليفل مجاملات في حتة معينة، المنتج لو فعلا مش كويس الدكتور مستحيل يكتبه. معاك 100%. انا بتكلم على لما تبقى المنتجات جودتها قريبة من بعض. بنادول واسبرين مثلا الاتنين فل، جميل فاهم قصدي؟ فانت لو خدت ده كويس الصداع هيروح، ولو خدت ده الصداع هيروح مثلا. بس الدكتور ساعات بيقوم ناصح بواحده منهم. ده بيرجع بقى لحاجات كتير جدا، من ضمنها مثلا الحاله الاقتصاديه العامه للبلد اللي الدكتور دوت بيشتغل فيه. فالدكتور طبعا بياخد دوت في الاعتبار، الحاله الاقتصاديه للمريض نفسه. لو بنتكلم في بلد زي مصر، انا دايما لما بنتكلم بقى من المنطلق التسويقي عن مصر بقول لهم يا جماعه مصر في هارموني، لكن هي كاسواق هي فيها اسواق كتير جدا. مصر الجديده غير الوسطى، اسكندريه غير اسيوط، اسوان طبيعتها الجغرافيه والجو فيها غير مرسى مطروح. فده بيختلف باختلاف السوق، باختلاف الديموغرافي، باختلاف نوعية المريض اللي جاي للدكتور، باختلاف الحالة الاقتصادية والافوردابيليتي. اوقات كتيرة جدا بيبقى باختلاف توفر المنتج، بيبقى ممكن منتج متوفر بكثرة في المنطقة دي ومش متوفر بكثرة في منطقة تانية. فكل الحاجات دي الدكتور بيحطها في حسبانه، وفي الاخر بيتعامل. جزء منه برضو بيبقى جزء تسويقي برضو مع الشركات، وجودها في المؤتمرات ووجودها في الأحداث العلمية، ده بيدي ثقة أكتر عند الدكتور إن الشركة دي شركة فيها نوع من أنواع الاستدامة. ودي بتفرق جدا مع الدكتور، عشان الدكتور برضو مش عايز يكتب منتج وبعد شوية الشركة دي تقفل أو ما تبقاش موجودة أو أي حاجة. هو عايز شركة
طول الوقت موجوده، طول الوقت بتوفر منتجاتها، طول الوقت بتوفره باسعار افوردبل. مبدئيا يا دكتور ميرسي قوي على الشنطه لوحدها لذيذه. انا عشان كنت مسافر بعد بكره فانا كده هسافر بيها. باي ذا واي الشنطه دي صناعه مصريه كمان يس. وانا انا شخصيا لا ما لا بهزر بس. انا اتفاجئت لما اكتشفت المصنع ده لا هايله طبعا. ان فكره الهارد كيس. ايوه الهارد كيس ده باجز وفي مصانع عندنا بتنتج حاجه بالكواليتي دي بقى اديها لامي ولا دي حاجات لا دي حاجات رجالي. ما احنا بجد والله طبعا رجالي. طب هو الراجل معقوله يحط كريم؟ طيب مش هتكلم انا ايه اصل انا ضد الكلام ده لا ده انا هحكي لك قصه دلوقتي. انا ما بحطش حاجه، احب بس عارف كده انا بوهيمي زي ما نزل كده. لا احنا عندنا طبعا مشكله كبيره قوي مع كريم والبوهيميه. واول حد اخد باله من المشكله كانت امي الوالده الحقيقه. قالت لي حبيبي لو ما خدتوش الحلاق قريب كان نفسها اعمل دقني. ده جاي من بعيد. البرنامج بتاعكم مش هيكمل. كانت مصممه اعمل دقني عند حلاق مش هيكمل. حبيبي خده من ايده وروح خده عند الحلاق اللي انت حبيبي تروح تحلق عنده خده. طبعا انا فتحت معاه الموضوع بقالي سنه ونص، هو كان معترض وبعد كده امبارح عمل كده. اوبا والله العظيم كسرت حاجز. وعشان امبارح عمل كده انا هديك هير لوشن فور مان. ميرسي يا حبيبي والله العظيم. ده للرجاله عتني بقى كل يوم ملوش دعوه وانا داخل المطبخ برضو ولا عادي. عشان هو قاعد في الكوافير بيقول انا سبت رجولتي في البيت قبل ما اجي المكان ده. يا نهار ابيض. ده للرجاله. الف مبروك بجد، انا مبسوط قوي النهارده. اخبار صور الرجاله ايه؟ انت ليك شنطه على فكره اوعى. لا انا سايبها جوه. انا سايبها جوه، هاخدها معايا وانا نازل. قطعت عليك انا عملت الانترو قطعت عليك. جايب لي 3 شنط وبتاع في الاخر طلعت ماشي. ايه نظام سوق الرجاله في عالم الجماليات؟ الكوزموتولوجي بقى ده عموما ده ترند في العالم كله طالع بقوه جدا. الايه؟ المان كوزموتولوجي. كوزموتولوجي ده اسال عليه برضو اخوك اسلام برضو هتلاقيه بيكلمك. طبعا اسلام ده هتلاقيه ده هو هتلاقيه اللي مطلعه بالظبط. هتلاقيه اقنع الرجاله، قاعد يقنع الرجاله. الحقيقه ان احنا هنا في مصر متاخرين فيه وبعيد عنه. يعني الكونسبت بتاع او السوق بتاع المان كوزموتولوجي ده بيقدر دلوقتي تقريبا بحوالي 125 بليون دولار. اوف 125 مليار دولار. اوف اضرب بقى في الكلام في العالم. في العالم جلوبالي. انت راجل شكلك صغير وشكلك بتستعمل اهو الكريمات طول النهار والله. بس بارك فيل شغاله هنا بقى بيعاكس الراجل وجاي يقول لي ما بحطش كريم. بس بس الرينكل امتى يا باشا عملت كل ده؟ انت بتقول انت كو فاوندر بارك فيل بقى قد ايه؟ 15 سنه. طيب انت امتى يا باشا عرفت سي اي او في 15 سنه وعملت الشركه وكبرتها؟ يعني انت ابتديت الشركه دي كان عندك كام سنه؟ والله عدوا لمح البصر. ابتديتها تقريبا 29 يعني هو عنده 44 سنه 29 سنه. ما تحكي لنا كده عن القصه، انت ازاي اصلا اتطقت في دماغك ان انت تفتح الشركه، وايه المشاكل اللي واجهتك في الاول ان انت تفتح شركه بقيت النهارده نمره 1 في مصر؟ بص هو يعني هو روح مبادرة الأعمال ديت أو الانتربرينير شيب أعتقد يعني كانت عندي جوايا من زمان، بس ما كنتش عارف ابتديها ازاي. بس أنا كنت سافرت برا شوية واشتغلت في السعودية وفي الكويت في مجموعة شركات مالتي ناشونالز. كان من ضمنهم نوفارتس برضو مع شريف. كنا احنا الاثنين كنا بنشتغل مع بعض في نفس المكتب يعني. شكل المكتب ده طلع وحوش يا فندم. ده شرف لينا. هو كان تيم جميل فعلا. كان تيم قوي جدا. بس هي جت في لقطة من اللقطات الهوم سيكنس كان ضغط. الفرصة كانت موجودة. كان دكتور شريف بسيوني الفاوندر بقى. يعني انتوا لو تاخدوا بالكم دايما هتلاقوني بعرف نفسي على ان انا كو فاوندر. دكتور شريف بسيوني ودكتور سمير عشماوي رحمة الله عليه اللي هم الفاوندرز كانوا عاملين كانوا مؤسسين الشركة كبايلوت، وكانوا عايزين شريك تالت يدخل معاهم. بس شرط الشريك التالت دوت ما يدخلش بكابيتال، بس ينزل يشتغل. يعني عايزين فلوس وشغل. بالظبط كده. فانا بالنسبه لي القرار كان بسيط جدا. يعني انا اشتغلت في بلاد ما اعرفهاش، فمش هنزل اشتغل في مصر في حاجه جديده، والهوم سيكنس كان ضاغط علينا جامد وقتها. بس فقررت يلا هنط دلوقتي
وجينا وابتدينا التجربه، بنينا بقى على اللي اتعلمناه الصراحه في المالتي ناشونالز. دي برضو حاجه نقولها. اتعلمنا في مدارس مختلفه، اتعلمنا اسس التسويق الصيدلاني، اتعلمنا فكره ما يسمى بالميديكو ماركتنج اثكس، ازاي اشتغل ماركتنج في حاجه ميديكال وباثكس، مفيش كونتراديكشن في ده، وحاولنا نطبقه بحذافيره. كان حاجه من الحاجات اللي بنينا عليها الكالتشر اللي كانت في مخيلتنا اول ما ابتدينا خالص. كل الحاجات اللي ما عجبتناش بقى في الكالتشرز التانية ما نطبقهاش، يعني زي ما اتعلمنا حاجات كتير نعملها، كان في حاجات تانية ما كانتش ألطف حاجة يعني. فربنا وفقنا قبل البرودكتس ان احنا نعمل كالتشر في الشركة. اعتقد ان هي من الحاجات المختلفة اللي بتخلينا على مدار اكتر من سنة الحمد لله في باركفيل نبقى awarded as a best place to work for من جهات من بره. يعني ده مش كلامنا احنا، يعني دي third parties بتعمل accreditations لمجموعة من الشركات في الميدل ايست كله، والحمد لله اكتر من سنة نبقى nominated to be awarded في حاجة زي كده، ومشيت كده الحمد لله. طب وحاجه بس يعني خلال ال 15 سنة ديت برضو عشان اكون امين، هي بقت اكتر من شركة. يعني كل شوية البرودكت بورتفوليو شكله بيتغير، الشركة شكلها بيتغير، شكل التيم بيتغير، طبعا. شكل التيم بيتطور، وده اللي خلى في الموضوع في نوع من انواع الفن. كان ايه اول منتج؟ اول منتج ده لسه موجود لحد دلوقتي، وباي ذا واي هو من الحاجات اللي بتليد الماركت في الحتة دي. ملوش علاقة بالجلد، ليه علاقة بالعظم والمفاصل والعضلات اصلا. يس، اسمه سالفاكس. ايه ده؟ انا عارف سلفاكس بقى. شفت بقى؟ طبعا. سالفاكس ده one of top عشان عجزت. topical anti رجالي ده. بص عجبه. ايوه ده جاي اديني كده ده. في السلفاكس كده. اصحاب اربع منه 4 قبل الفطار. السالفاكس ده اول منتج اشتغلنا عليه، والحقيقه دوت طبقنا فيه كل اللي بقول لكم عليه في فكره الميديكو ماركتنج اسكس والفارماسيوتيكال ماركتنج ابروتشز وكل الكلام دوت. وربنا وفقنا في ماركت كان فيري بلادي، كان فيه اكتر من 150 بلاير، ان احنا نوصل لمرحله ان احنا نبقى رقم 2 في وسط وحوش يعني مالتي ناشونالز يعني. واللي يخلي الايكويتي بتاعت البراند دوت، هو البراند دوت بقى عمره 15 سنه، ويعني هو عمره من عمر عبد الرحمن ابني. يعني انا على طول اقول لهم يا جماعه ده وصيتكم السلفاكس، على طول اقول لهم كده. السلفاكس ليه؟ ما بص لقيتها هتبقى تقيله، الواد كان هيعذبني بعد كده. طب والله كان هتطردينا من الاتش ار. احنا هنقفل يا جماعه النوت الحلوه دي، ونورتنا دكتوره. حبيبي قعدتكم فعلا جميله والله اتعلمنا كتير، والحمد لله. اتمنى ان الروح اللي في اللوكيشن تكون ظهرت قدام الكاميرا. عارف انت بتحبه انت الكلام ده. طبعا مش عايزين ننسى نوجه رساله لاخواتنا الفلسطينيين. صحيح احنا في هدنه، بس احنا نرجو ان احنا ما نرجعش من الهدنه بمصائب اكتر من اللي كانت قبل الهدنه، وان شاء الله لو الدنيا هديت بقى احنا كمان نرجع نطلع لكم الحلقات اللي احنا كنا صورناها قبل الكارثه ما تصيب اخواتنا. بس ربنا يثبتكم. بالعكس انا استاذنكم لو هقاطعكم في حاجه زي كده. جزء كبير جدا من قوتنا واللي لازم نبني عليه بناء على التجربه اللي كلنا مرينا بيها دي، ان احنا لازم نشتغل لقدام، لازم نشتغل لبعيد، ما ينفعش نشتغل لحدث بحدث. صح. لازم نقوي نفسنا. يعني لو ما طلعناش من التجربه دي ان كلنا بنشتغل ان احنا بنقوي نفسنا على المدى الطويل، علشان لما نيجي نسند اخواتنا في اي موقف صعب نسندهم واحنا قادرين فعلا على ان احنا نعمل كده، يبقى ساعتها احنا ما استفدناش بحاجه من التجربه دي. هم علمونا الصراحه كتير جدا في التجربه دي، علمونا يعني ايه قوه، علمونا يعني ايه صمود. فلازم كلنا نستفيد من الروح ديت ونبني عليها، وما تبقاش انفعالات وعواطف لحظيه. فربنا يقدرنا ان شاء الله ان احنا نعمل كده يا رب. كت بقى على الجمله الجميله دي حبيبي. لا في مصر انا بقول البنيه التحتيه في مصر في صناعه الادويه قويه جدا. عندك كليات صيدله كتير جدا، عندك طلبه صيدله كتير جدا، عندك كيميائيين كتير جدا، عندك مصانع كتير جدا. فبالتالي البنيه التحتيه اصلا قويه.
فهو علشان هو اللي ينافس لازم يلاقي حاجه يبيعها.